نشرت مراسلة قناة الجديد اللبنانية تفاصيل جديدة عن وفاة الراحل زياد الرحباني من أمام مستشفى خوري بمنطقة الحمراء التي يركض فيها جثمان الراحل. إن زياد الرحباني دخل أمس المستشفى وحالته الصحية متدهورة، وتوفى في صباح اليوم السبت في 9 صباحا بعدما توقف قلبه بعد صراع كبير مع مرض تليف الكبد، بعدما ساءت حالته في آخر 15 يوم قبل الوفاة التي جاءت بشكل طبيعي. يذكر أن زياد الرحباني ولد في 1 يناير 1956. والدته هي الفنانة اللبنانية فيروز، ووالده هو عاصر رحباني، أحد الأخوين رحباني الرواد في الموسيقى والمسرح اللبناني. لحن زياد الرحباني لوالدته النجمة فيروز عددا كبيرا من الأغاني، منها صباح ومساء والبسطة وسلم لي عليه وأغنية عندي ثقة فيك وغيرها من الأغنيات. وقد رحل الفنان زياد الرحباني تاركا ألما كبيرا، سائلين الله عز وجل أن يتغمده برحمته.